عرفت الهوى مذ عرفت هواك، وبت أناديك يا من ترى خفايا النفوس ولسنا نراك، وأغلقت قلبي عمن سواك. أحبك حبين، حب الهوى وحب لأنك الله. تعلق الفؤاد منذ النشأة الأولى بحب الله، وكلما كبرنا في العمر يكبر معنا هذا الحب. أخبرتنا أمي ذات مساء قائلة: أبنائي، عندما نحب شيئا نحن بنو البشر نتعلق به كثيرا، نخشى أن نفقده، نحافظ عليه ربما أكثر من حفاظنا على أنفسنا. ولكن يا أحبائي، كل حب فاني، فإن أردتم حبا لا يفنى ولا خذلان فيه فعليكم بحب الإله، لأنكم ستجدونه ملاذا لكم في كل حين، لا تغلق أبوابه في وجوه السائلين. لا زالت تلك الهمسات في أذني، ولا أرى في نفسي إلا التقصير تجاه محبوبي وخالقي. إلهي إلهي، لا تعذبني فإني مقر بالذي قد كان مني، وما لي حيلة إلا رجائي لعفوك إن عفوت وحسن ظني. وتنقشع سحابة الضلالة عن عيناي، وتهب على الفؤاد نسمات الحب حين أتأمل فأجد كل ما حولي يدعوني لأقترب منه، لأنه أهل للحب ولا مجال للخذلان. اقترب أكثر، فكل الذين أحبوه لم يهنوا ولم يحزنوا. من أجاب دعاء نوح، ومن أمر الحوت أن يلفظ بيونس، ومن جعل النار بردا وسلاما على إبراهيم، كل هؤلاء أحبوا الله واقتربوا منه وذكروه في كل حين، فلما اشتد بهم البأس لم يخذلهم. أنا وأنت أيضا نحب الله، لكن نحتاج أن نقترب منه أكثر، نذكره دائما، نناجيه حتى يتجدد ذلك الحب الذي استوطن فؤادنا. كلما اقتربنا منه نتجنب كل ما يدنس ذلك الحب العظيم. أحبك يا الله، هي في كل القلوب كالزهرة تماما، إن لم تسقها ذبلت وتهشمت. كل ما في الأمر أنها تحتاج للسقيا لتنتعش، فأنعشها بالقرآن، بالذكر، بالصيام، بالصلاة، بالتأمل، بالشكر، بكل ما يحبه الله.